اريد منكم متابعه للصفحه ومشاركات وتكبيسات. يا عمري 100 هلا بالجميع. خياطة السعادة نورتيني حبيبي، 100 هلا بيك يا عمري. يلا خلينا نبلش، خلينا نبلش. هاي اليوم هدية من عندي، القطعة الوحدة من المتابعات، الوحدة من المتابعات. يلا هذا طبعا هاي البنية حجزت على العروض، على العروض حجزت. احنا قلنا اول ما نبدي نطلع لها الردان. الفيتا يمك؟ أنا أريد آخذ 50 من هاي القطعة، أريد آخذ 50. هاي 25، يعني طبق 50، صار عندنا 50. هذا رياضي، خلوا بالكم يمي. البنية وزنها فوق 70، يعني نقول شوية أترس من عندي، خلوا بالكم. شنو الميز زهران؟ لا القطعة طويلة ما دافتها. هاي ايدك تجيبيها، تاخذين ايش قد من هنا؟ تاخذين هذا الكيف. اني هذا الكيف راح اطلعه، هذا راح اطلعه، هذا طبعا بمكانه راح يصير كشكش اسود. نجي مرة ثانية نجيب ايديناتنا اللي هي هماتين كيف، تدورين الجوانب تعدليها عدل. هذا راح يفضل. تقول لك تغسلين القماش لو لا، واذا ما اغسله ايش قد اخلي عرض بيه؟ يعني هو اصبع باصبع، تخلي فد اصبعين باصبعين راح يصفالها. زين تجين تحفرين بهاي الطريقة. هذا ايطالي القماش يعني ما يشيل، خلوا ببالكم هذا ايطالي القماش ما يشيل. حسب حساب للخزن. هنا تجين توقفين شبر كامل. زين ما تريدها دلعه، حطت التعليمات قالت دلعه اني ما اريدها. زين هاي القصة مالتها. زمن اعطيني قماش ساده كشمير، شوفي عندنا هنا بهاي الجهات بهاي. يلا كملي كملي. هسه احنا عندنا هاي طلعت، شوفوها. هاي قياس XL large، هاي القطعة قياس XL large. خلينا نشوف ايش قد طلعت لنا الحفرة، ايش قد طلعت لنا الحفرة. تقول شلون اخلي للغسل؟ هسه اني طلع لي 62، 62. اني راح اسويها على 58، راح اسويها على 58 او على 56 لانه بيها عرف، لانه بيها عرف. راح نجي هسه على الردان على مود تفتهموها زين. هاي الردان، شوفوها، هاي الردان، هاي الردان. هاي تعديلها مراني؟ ها؟ تعديلها مراني؟ لا عمري اسود. ماراني؟ لا، ما يفيد الماراني، احنا نريد لها اسود. هاي النص متر، هاي النص متر. تجين تخلين ايدك هنا، شوفي هاي بالنسبة للرياضي، هاي ايدك تخليها هنا، صعدين لي فوق. احنا قلنا ما نريد هي دلعة وما تحفرين هواية. هاي طولها 70 الردن، أنا أريد طولها 70، أنا أريد الردن طولها 70. خلينا نقيس 1 2 3، ايش قد عندنا؟ و10، صار 70. 70 72 يطلع، مو مشكلة، ايش قد ما يطلع يطلع. أريدكم تنتبهون ايش قد طلع، 72 ضبط، يعني قياسي مضبوط. هاي ايش قد اني اريد هنا؟ اني اريد 20، طلعت لي 22. هذا مضبوط كلش كافي. ما نريد الحفرة تصير بيها عرض وتنزل وتصير ما حلوة، وتصير ما حلوة. احنا عندنا هسه الردن كمل، خلينا نشوف نزال الردن ايش قد، ايش قد طلع لنا نزال الردن. الو الو هلو مساء، هلاو يا اهلا وسهلا، هلا قلبي. ايه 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 ايه. هسه اكمل ال live واشوف. يلا يلا خل اشوف، خل اشوف. يلا حبيبي، هلا هلا بيك، هلا بيك، هلا بيك. أنا أريد الحفرة 28. يا عمري إيناس حياتي، تسلمين. أنت شلونك؟ شو أخبارك؟ إن شاء الله بخير وصحة وعافية يا ربي، إن شاء الله. أنتوا شفتوا الحفرة مالتها؟ الحفرة مالتها خلوا بالكم يمي. تقدرين تعطيني كملتي؟ اعطيني القماش الأسود وطيني اللاصق يلكم حبيبتي. من دني القصاقيص اللي عندنا؟ شنو؟ اي شوفي لي اسود اكو، اذا ماكو انطيني قماش انا اقص منه. هاي الحفرة، الحفرة اللي هي مال الصدر، بس دير بالك تستاند للدفري. الحفرة مال الصدر، ايش قد راح ناخذ الحفرة مال الصدر؟ ايش قد؟ خلي اقيس لكم اياها اللي اخذتها انا ايش قد؟ انت هيك تقيسين، انا نزلت بيها 12، نزلت بيها 12. شنو الفصال اللي لا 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 زمن كشمير، هذا ورات شنو؟ الورات شنو القماش؟ اللي معلقته اني طيني منه. هسه عندي نزلت 12 بالنزال، نزلت ميلان. احنا هسه ايش قد هنا عندنا؟ احنا عندنا عدل 12، خلينا نشوف الميلان ايش قد؟ مو ساده مشجر. الميلان صار عندي 15. اي طيني اخذ من هذا. صار عندي 15، صار عندي 15. يعني من انت تفصلين عدل، فصلي على 12، روحي ميلان راح يطلع لك 15، راح يطلع لك 15. الملاية، الملاية شو تسوي بيه؟ دير بالك ال stand. لازم ادفعه. يلا شلون والله اني بيه؟ والله تتحارش بيه الزمن، هيك هيك تحارش. احنا شو نريد؟ نريد هذا الكشكش. شوفوا انا عندي قطعة قماش، راح اخذ منها ايش قد؟ راح اخذ منها الكف. الكف اخذ منها، ما تخرب عندي، ما تخرب. اذا اشتغلها رياضي ابد ما تخرب. هسه انا عندي هذا الكف، شوفوا. طبعا هاي القطعة مشجره، بس انا اخذت الجهة السادة. هذا راح ارجعه بمكان ذاك اللي اخذته. هاك زوزو، طيتيني اللاصق؟ نسيتي؟ يلا بس دير بالش استاذ. اريد اقيس لكم هاي الجهة اللي تقولون عندنا تبوط. اللي تقولون عندنا تبوط، ليش تبوط عندك؟ ليش تبوط؟ هسه انا ايش قد اخذت؟ شوفي هاي شبر كامل، يعني من تفتحيها راح تصير شبرين. هذا الصدر، هاي جهة الصدر، انت ضروري تضبطين جهة الصدر، اذا ما ضبطتي جهة الصدر راح كل شيء يخرب عندك. يعني اذا تدخلين زايد راح تصير قصيفة، اذا تطلعين زايد راح تصير مهبهبة عندك يا عمري. تسلمين. فانت حسبي حساباتك بانه لازم تضبطين قياساتك. مثلا نقول اجتنا وحده 5 X large وتريد رياضي من عندي، بهاي الحالة اكو خياطات راح يصفنون يقولونها يعني مثلا المترين ونص ما تكفيك، مترين ونص ما تكفيك. لا، انا شو اقول لها؟ مثلا انت اخذي ال50، اخذي ال50 اللي هي النص متره، هاي اذا 3/4، اذا 3/4 بالرياضي اخذي ال50، ايش راح يبقى عندك؟ راح يبقى عندك المترين. المترين كم شبر؟ 5 شباره، 5 شباره 100، عندك جهة ثانية 100، صار عندك الداير كله 200. انا متاكدة اللي قياسه 5 شباره راح يصير بالفيته راح يطلع عندنا 180، يعني انت عندك 20 زيادة. هاي ال20 الزيادة 10 حفري و10 انت بقيها للعرف، بقيها للعرف. هسه اني هاي 60 اللي هي تلبس XL large، احنا راح نزيدها ايش قد؟ راح نزيدها 3 شباره، نزيدها 3 شباره. فخلي ببالك يعني عندك 20 صار 140، 160، 180، يعني القياس يطلع عندك مضبوط. اذا تمشين على هاي القياسات المترين ونص تكفيك حتى 5 اكسات. خلي ببالك دا امشي لك على القياسات، يعني مو من كيفي هذا الحكي. هسه احنا هاي ايش قد؟ 60، 60 ايش قد؟ 120، 120، 120 نزيدها 60، ايش قد صار عندنا؟ صار عندي 180. صار عندي هذا الحفرته اني كليته راح اخذ من عنده 10، بكان ما اخذ من عنده 20 راح اخذ من عنده 10. زين يا عمري؟ ترى ما دا اشوف التعليقات مالتكم. يصير لك تراك مترتين ونص، يصير لك تراك. هاي شوفوها، هاي الحفرة مالتها. طبعا انا ما عندي كهرباء شوفوا، فما خليت لكم اللاصق. ما تريدها الحفرة دلعة، قالت ما اريدها دلعة. واني عندي هاي الردانات، انتو اعتبروا هسه هاي متخيطة. انا عندي هاي الردانات، هاي الردانات. تنصحيني بالمساطر؟ والله هي المساطر حلوة بالارقام تفيدك يعني، بس انت بعد لازم تتعلمين على الفيتة، على هاي الامور. احنا هسه عندنا هاي شوفوها، طبعا ما تطلع دلعة والظهر ما يطلع نازل صاعد لي ورا. ليش؟ لانه قياسك مضبوط. اذا قياسك ما مضبوط راح يطلع عندك الصدر اعوج، راح يطلع عندك لامه من الامام، راح تطلع عندك راجعه لي ورا. يعني حسبي حسابات الشيء، اذا ما تسويه بتدقيق وترتيب ما راح يطلع عندك مضبوط. شلون تطبق الردان؟ القماش عم تتفصل ردان. شنو شلون؟ شنو شلون؟ هسه انا عندي هذا الرياضي كمل، شوفوا بس باقي له الكيبور. زين تقصين تاخذين للعشرة قصدك حفرة الباط؟ اي ما تدخلين زايد، ما تدخلين ابد زايد. هاي انا اللي عندي القطعة 2 X large. تقولي شلون تسوين الكشكش؟ هذا الكشكش، كشكش خرطة ناعم، نسحب الخيط ونسحب الخيط، من نسحبه راح نسوي الكشكش على قد الدائرة مالته. احنا هسه الكشكش عندنا الطول ماله العرض مالته مترين ونص الطول، واني القطعة عندي مترين وحفرتها، يعني فضل لي قد؟ فضل لي تقريبا نص متر للكشكش اكشكشها. زين؟ اكشكش شلون بالله احنا بالكشاكش. هذا الفصل يقولش نزليه بالصفحة. هواية موديلات راح انزل لكم اياها، مو تأمرون. المفروض صار زي القمر، اللي حاب يدخل على صفحتي يشوفها. شنو؟ شو اسمه، تريد واحد يدخل على صفحتها. احنا ايش عندنا هسه؟ عندنا هاي الدشداشه، عندي هاي قطعه او عندي هاي قطعه. ادخلوا شوفوا شو يعجبكم، اخذوا، حجزوا، جاكم راس السنة وطبعا.